ازيكم يا شباب، معاكم محمد ممدوح. يلا ان شاء الله يكون معايا تعريب لعبة ديد سبيس. طبعا لعبة ديد سبيس معروفة جدا، لعبة رعب رهيبة جدا، لعبة الفضاء الميت. طبعا ده الجزء الاول، ان شاء الله هنزل لكم السلسلة على القناة. اللعبة رعب نفسي، وطبعا قصة مش هحرقها، معروفة. سفينة فضاء طبعا بتروح بتعطل في كوكب وكده، فلا تصلح السفينة وكده. يعني مش عايز احرق القصة. اللعبة من انتاج شركة اي اصدار اللعبة 2008. اللعبة غنية عن التعريف طبعا. تعريبها طبعا اللعبة تعريب المبدع ماجد العتيبي، عشان ما ننساش. هسيب لكم كمان كل حاجة خاصة بيه في الديسكريبشن وكل حاجة. اللعبة جرافيكها ممتاز طبعا وكل حاجة، ما فيش مشكلة. طبعا ده جيم بلاي، ودي الترجمة بتاعت اللعبة وكل حاجة في اللعبة. طبعا الجيم بلاي بتاع اللعبة طبعا جميل جدا، سلس جدا. اللعبة طبعا بلعبها بدراع تحكم دراع بلاي ستيشن 4. ممكن تلعبها على فكرة بدراع بلاي ستيشن 4 عادي. منزل شرح اذا شغل دراع بلاي ستيشن 4 على القناة. اللعبة زي ما قلت لكم رعب نفسي، لعبة رهيبة جدا. طبعا معظم الناس عارفينها. لعبة قوية جدا، لعبة جميلة جدا. وان شاء الله الشرح هسيبكم في الديسكربشن. The doors are locked! Run! Run, Isaac! Get the hell out of there! بعد ما شفنا الفيديو بتاعت اللعبة وكل حاجة، نيجي بقى للتعريب. ازاي التعريب بتاع اللعبة؟ الشرح ليه تصميمين. طبعا احنا الشرح السهل اللي هو بتاعنا، هنفتح التعريب بتاع اللعبة. عندنا ملفات هنا التصميم العادي، والناس بتيجي تسطب بيحصل معاها مشاكل. اللي هو دوت طبعا بقول لك مسار لعبة خطأ والكلام ده كله، فهنتجنب دي. نيجي للشرح البسيط، هو المستخرج البسيط. ده برنامج جوه ده بفك التعريب نفسه. هسيب لكم طبعا كل حاجة في ال في الكومنت المثبت والجروب بتاع القناة. نيجي هنا نشغلها كمسؤول، تمام. نعمل ران از، تمام. وهنا هنجيب كلمة بدء، هنا هنجيب بدء الاستخراج. هنضغط عليها هنا يقول لك سداج الملفات، وكده عن كده استخرج الملفات. هنا ايه، وهنقفل دوت. طبعا الملفات ظهرت في فولدر تعريب اللعبة. الناس تركز معايا. هنفتح الملف دوت وهناخد الملف دوت، نعمل له نقل ونروح المكان بتاع اللعبة اللي مسطبين في اللعبة الموجودة عندنا على الجهاز. دي اللعبة هي اللي احنا مسطبين عليها الجهاز ديد سبيس 1، وهنحط الملفات هنا. وطبعا هو نوافق على الاستبدال، تمام. كده التعريب شغال تمام. طبعا خطوة أخيرة بقى، هنشغل اللعبة من جوه عشان خاطر لازم نظهر الترجمة، عشان ممكن ناس تقول لك التعريب مش شغال كترجمة. هقول لكم ازاي نفتح اللعبة من جوه الجهاز. ثواني، نيجي بقى نشغل اللعبة كده بسرعة واوريكم نظهر التعريب بتاعها، عشان التعريب ما بيكونش ظاهر. عشان نظهر الترجمة دي الخيارات، نيجي عند الصوت، هنيجي هنا عند الترجمة هنعمل هنا تشغيل هنا بس كده، ده عشان الترجمة تشتغل. ده كده كان شرح شوية التعريب بتاع ديد سبيس 1. لو اي مشكله في حد سطب اللعبه وفيها مشكله يكلمني على الجروب بتاع جيمز ديفلوبمنت طبعا. هسيب لكم كل حاجه في الكومنت المثبت، ولازم تبقى في الجروب عشان تعرف تنزل التعريب، عشان برضو نحمي القناه من القفل ولا اي حاجه.
بس كده، كان معاكم محمد عبد الرحمن، قناه جيمز توبك. ان شاء الله الفيديو الجاي نازل ديد سبيس 2 وديد سبيس 3. السلام عليكم.